سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كي داير الصحه؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى البنات تكونوا على خير وبخير وصحة جيدة ان شاء الله، باش ما تمنيتو بطول العمر. البنات سولوا على هاد الرشمه بزاف، راني فايته خادماها. ها انتم الشكل ديالها، راني مقطعه منها داكشي علاش البنات. ها انتم الشكل ديالها، شوفوا الشكل ديالها تبارك الله كي داير. مرحبا بكم البنات في لاله عند لاله ندى شانيل. ها انتم البنات تبارك الله ما شاء الله كتجي غزاله. البنات مرحبا بكم في الصفحة ديالي لاله ندى شانيل، تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك وزد في ذلك. هانتم البنات الشكل ديالي، الشكل ديالها تبارك الله غزال ما شاء الله. البنات هنا غادي نقطعوا بالمقص هنايا لان لاصقان، كاينين سكوتشات اللي كيكونوا لاصقين. هنا البنات اش غادي ندير؟ غادي نلصق هذه هنا هكايا، كتجي تبارك الله ما شاء الله غزاله. نحاولوا نعرضوها هكا شوية. هانتوما البنات سمحوا لي البنات على الصداع، راه حنا في الشارع. هانتوما الشكل ديالها تبارك الله كما قلت لكم، غنشدوها ونلصقوها هكا طول، ما نلصقوهاش عرض، غنلصقوها هكا عرض باش كتجي زوينة. شوفوا هانتوما الشكل ديالها، الطريقة اللي درت. وغادي ناخذ هاد الشكل هذا. هانتوما البنات الطريقة زوينة تبارك الله. البنات اللي كيسولوا على القناة لاله ندى شانيل راه هي هذه البنات. المهم البنات هذه هي الصفحة ديالي الحقيقية لاله ندى شانيل. البنات اللي كيسولوا عليا كيصحاب ليهم الصفحة الاخرى ديالي ودرتها جديدة. لا البنات، هذيك راه ماشي الصفحة ديالي، هذه هي الصفحة ديال البنات الحقيقية لاله ندى شانيل. عندي في الفيسبوك وعندي في اليوتيوب وعندي في تيك توك نفس العنوان. اما الاخرى البنات عافاكم خرجوا من تما، هذيك راه ماشي الصفحة ديالي، هذه هي الصفحة ديالي لاله ندى شانيل. البنات كيصحاب لكم راه الصفحة الاخرى ديالي، الصفحة راه ماشي ديالي الاخرى، الاخرى غير هزه الفيديوهات ديالي وحاطنهم ديالي ديال اختي ديال قناة توريا ببساطة. هذه الصفحة ديالي. المهم ان شاء الله تعرفوا الجديد شنو كاين على ديك الصفحة ان شاء الله من بعد، دابا ما غاديش نهضر عليها. المهم البنات مع هاد المناسبة ديال العيد الكبير، وان شاء الله غادي نحط لكم بزاف الفيديوهات ان شاء الله، راني حاطه موجده الجديد. ان شاء الله كاين غير خير ان شاء الله البنات. بزاف الفيديوهات غادي نحطهم لكم، كاين شونتيوات، كاين رشيمات، كلشي ما شاء الله غزال، داكشي زوين غادي نحط لكم. المهم هادشي اللي كاين البنات. ها نتوما شوفوا هاد الرشيمه كتجي غزاله ما شاء الله في الصبيعات. وعندي شونتيوات اخرين ديال الدراري الصغار، ديال البنيتات الصغار هكايا كيجيو زوينين. وكاين ان شاء الله غادي نحط لكم وحدين ديال الرجلين ان شاء الله. بزاف الفيديوهات ان شاء الله اللي غادي نحط لكم البنات. طلبوني البنات وقالوا لي نادي حط لينا فيديوهات هاد العواشر، قلت لكم علاش لا ان شاء الله. وراني مازال ان شاء الله غادي نحط لكم فيديوهات زوينين غزالين ما شاء الله وغادي يعجبوكم. الناس كيطلبوني وكيسولوني كيقولوا لي ناديه ديري لينا سكوتش. تيبغيو البنات تبارك الله يخدموا. هانتوما بغيتو ديروا هذه الطريقة حتى هي كتجي تبارك الله غزاله ما شاء الله. شوفوا الشكل ديالها، هانتوما كيجي فنه، راه فيها 10 حتى هذه فيها 10. الا بغيتو ديروا هذه ها هي كتجي ورده فنه، هذه كيجيو فنين. ولكن انا درت لكم هادو اللي بغاو مقزبين، ولكن من الاحسن ديروا هاد الوريده وكيجيو هاد العراش ديالها غزالين كيجيو. المهم باش ما نطولش عليكم البنات وبقى تقولوا لنا ناديه فيك الهضرة بزاف. البنات انا كنبغي داكشي مضبوط ومقاد، هو هذاك داكشي مقاد. ها همايا عندي هنايا شفتوا نقطع البنات هنا، خصني نقطع هنا ما تلحقيش وتنتشي لان نتشتي غتقطع كل. البنات هنا كما كتشوفوا بدلت الوردات، شوفوا الشكل ديالها تبارك الله كيجي زوين. بالنسبة للبنات اللي كيبغوا الصبيعات شوية عامرين درت لكم هاد الرشمه هادي زوينة. لكم الاختيار البنات، بغيتو ديروا الوريدات خفاف اولا بغيتو ديروا هاد الرشيمات ديال الصباع ما شاء الله اللهم بارك تيجيو زوينين. هانتوما الشكل ديالها الطريقة تنوريكم كيفاش تلصقوا، شوفوا الشكل ديالها تبارك الله اللهم بارك. ديروا الضفيرات كاملين بحال بحال، والله القسم يا البنات الا كتجي غزاله غزاله ما شاء الله. هانتوما البنات شوفوا الشكل ديالها، بغيتو ديروا هاد الوريده، بغيتو ديروا هادو، بغيتو ديروا اللي وريتكم الاولين، لكم الاختيار اللي بغيتو. تبارك الله ما شاء الله والله العظيم البنات لما كتجي كتحمق فين يبان النقش. هاد الرشمه البنات راني ان شاء الله غادي نخدم فيها الحنة. وغادي نوريكم الشكل ديالها تبارك الله كيف غاد كتجي. غندير لكم الحنة ان شاء الله بها وغتشوفوا الشكيلات. البنات اللي ما عمرهم دخلوا عندي يمكن لكم البنات تدخلوا وتشوفوا الرشامي قدام، راني حاطاهم ناقشاهم نيت دايرة لهم الحنة، كيجيو غزالين ما شاء الله. المهم هادشي اللي كاين البنات تبارك الله ما شاء الله كتجي غزاله. البنات تيقوا فيا، كنعطيكم غير شي حاجة اللي زوينة واللي تعجبكم، تجي بحال النقش والله غزاله البنات. هذه كتجي بحال الشكل الخليجي، الوريدات ديالها زويونين ما شاء الله ما شاء الله اللهم بارك. المهم البنات ما سخيتش بكم، كنتمنى البنات هذا الفيديو يعجبكم. ما تنساوش البنات تدعمونا ب like، وشكرا لكم. ان شاء الله مازال ان شاء الله غادي نحط لكم الجديد في هذا العيد ان شاء الله، غادي نحط لكم بزاف وتسناو ان شاء الله البنات غادي نحط لكم.